السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم ثلاثة ديال الاشكال ديال الحلوى، الحلويات المغربية الأصيلة. هنا عندنا غريبة ديال السميدة والكوك، وعندنا غريبة ديال الكاوكاو بواحد الطريقة اللي سهلة واقتصادية وكيخرجوا كمية كبيرة. وعندنا حتى حلوة ديال الهلال بالجلجلان، عندي فيهم طلبية وغنشاركهم معكم ان شاء الله. وهنا غنبدا معكم بالغريبه ديال الكاوكاو. غنحتاجو ليها رابعه ديال الزبده، 250 غرام، وجوج كيسان ديال العنبه ديال الزيت، وجوج كيسان ديال السنيده. انا خدمت بالهاشوار وكنخدم بها الصراحه. الغريبه ديما كتسهل الخدمه بزاف، بالاخص دابا مع البرد. ودرت قبيصه ديال الملحه وغنطحن هذوك المكونات كاملين مزيان حتى يطحنوا. من بعد كبيتهم هنا في القصريه، وعندي 250 غرام ديال الكاوكاو بالقشره ديالو، حمرته شويه وطحنته مزيان. وهنا درت ساشي ديال الكاكاو، تقدروا ديروا معلقه صغيره الا ما عندكمش الساشي. وهنا الطحين، درت نص كيلو ديال الطحين يعني دفعه واحده. وغادي ندير جوج اكياس ديال خميره الحلويات، وغادي نخدم هذاك الخليط كامل. وكنبقى الا خصني الطحين انا كنزيد، يعني تنشوف وتنزيد. وهنا هاد العجينه هادي راه هزات ليا هاد الغريبه، هزات ليا 700 غرام ديال الطحين. هنا جمعتها. العجينه ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش مرخوفه، كنشكلها انا كامله كويرات باش كنسهل عليا الخدمه. ومن بعد كنبدا ندهن يدي بما زهر. انا هنا راه كنكور يعني كويرات يكونوا متساويين. هنا عندي سكر كلاصي سبيسيال، وعندي مزهر، وكنبقى ندهن يدي ونعاود وندير في السكر كلاصي ونستف في اللاطه اللي فيها السيربات. تقدروا ديروا ورق الطبخ. وهنا راه شعلت الفران كيسخن من قبل. هنا راه السيربات طيبت فيه هذيك الغريبه ديال السميده والكوك، هي الاولى غير في المونتاج، يعني سبقت هذه هي الاولى. هاد الغريبه هادي راه كتجي زوينه، والصراحه كتعطي واحد الكميه اللي مزيانه، وكتجي متميزه بواحد المذاق اللي زوين. وهنا عندي اللوز، كندير كل غريبه فوق منها حبه ديال اللوز وكنضغط عليه مزيان باش مني طيب ما يطيحش ليا داك اللوز. وهنا فاش دخلتها الفران طرتها من التحت، هانتوما كتشوفوا يعني تشقات غير كتبان لي بحال هكا، كنطلعها الفوق. ونبدا معكم في الشكل الثاني. هنا غادي نديرو الحلوه ديال الهلال. احتاجيت لها رابعه ديال الزبده، 250 غرام، وكاس ديال السكر سنيده 100 غرام، وقبيصه ديال الملحه. في كلشي الحلويات كندير واحد القبيصه ديال الملحه باش تعدل لينا الذوق، وكاس ديال الزيت. وغادي نخدم هاد المكونات كلهم. هنا راه خدمت بلا هاشوار، ويعني كتجي شويه صعيبه، بالاخص دابا مع البرد كتجي الزبده صعيبه باش تدخل لينا مع المكونات الاخرين. كنخدم هذيك الزبده والسكر سنيده مزيان والزيت حتى يدخلوا في بعضياتهم، حتى كيولي الخليط بحال هكذا. من بعد كنزيد عندي زلافه ديال الزلجلان اللي حمرته شويه غير شويه وطحنته مزيان. هنا ممكن انكم ديروا كاوكاو في بلاصه الزلجلان، انا حيت درت ليها غريبه ديال الكاوكاو ما بغيتش ندير ليها يعني جوج الحلويات بنفس النكهه. هنا درت بالنسبه لهاد الحلوه هذه راه ما فيهاش خميره الحلويات، درت داك الزلجلان اللي مطحون وبديت كنضيف الدقيق بشويه بشويه وانا تنجمع. وهاد الخليط هذا راه هز لي 600 غرام ديال الدقيق. كنبداو نجمعو بشويه بشويه حتى كنجمعوا العجينه كامله. ها هي هناك وريتكم كيفاش تجي، ما خصهاش تجي مطلوقه بزاف حيت الا كانت مطلوقه غادي تخسر لينا الشكل ديالها في الفران. والتشكيل ديالها راه ساهل، يعني راه بحال الكعبه تقريبا. البنات اللي بغاو يتعلموا الكعبه يدربوا في هذه غتسهل عليهم. وبالنسبه للبنات اللي كانوا غيشوفوني ومهتمين بهذا المجال ديال الحلويات بغاو يعرفوا اي حاجه، خليوها لي في التعليق غادي نجاوبكم بالنسبه للثمن او اي معلومه او اي حاجه ما كانتش واضحه في الفيديو. وهنا راه كنحاول يعني نسرع الفيديو ما امكن باش ما يجيكمش طويل، وفي نفس الوقت يعني نشرح لكم يكون الشرح ديالي واضح ومفهوم. هنا غادي نشكلها كامله. وهنا راه درت الفران كيسخن من قبل. هنا انا شكلتهم يعني اللاطه الاولى والثانيه راه كتخرج واحد الكميه كبيره تبارك الله. والفران غادي نشعل ليها غير من التحت على نار مهيله حتى طيب.
ونهبطها لتحت حتى كتاخد داك اللون الذهبي. وهنا راه خديت السكر كلاصي وبديت ندوزها كلها في السكر كلاصي. وهاد السكر كلاصي راه ما دوزتهاش فيه وهي سخونه، يعني حتى بردات تقريبا. هنا راه دازت ساعتين ولا اكثر. الا كنتو مزروبين شو طيبتوها هكا ممكن تخليوها حتى تبات عاد ديروا هاد السكر، هاد طريقه السكر كلاصي، يعني ما ديروهاش في السكر كلاصي وهي سخونه. هنا تنكمل يعني تنفندها كامله، كندوزها كامله في السكر كلاصي. هاد الحلوه راه كتجي زوينه بزاف وهشيشه، يعني فاش تكونوا كتخدموا فيها هكا في السكر كلاصي بشويه حتى راه يعني تتفرتت بسهوله، تتجي هشيشه بزاف. وهنا غنبدا معاكم في الحلوه الثالثه اللي هي حلوه الريش بوند. غنحتاجو 3 البيضات وكاس ديال السكر سنيده ومعلقه ديال القشور الحامض وقبيصات الملحه، وغنخلطوا كلشي مزيان. وهذه راه شاركتها معكم في فيديو من قبل بوحدها، حيتاش كيجيو عليها بزاف ديال التساؤلات، وبزاف ديال البنات ما كتنجحش معاهم. شاركتها في فيديو غير بوحدها باش اللي بغاها يعني راه يلقاها في فيديو السابق. كنخلط هاد البيض مع السنيده مع ديك قبيصات الملحه مع قشور الحامض مزيان، ومن بعد كنزيد كاس ديال الزيت وكنخلط مزيان داك الزيت حتى يدخل مع المكونات الاخرين حتى كيبان لنا داك الخليط راه بحال التعليكه فيه. تما تنحبسو تنبداو نديرو النواشف. ممكن ديروا مورينيكس تسهل عليكم الخدمه، يعني تخلطوا في هاد السوائل عاد تبداو تضيفوا في المكونات الاخرين. هنا عندي الجليكوز، غندير معلقه ديال الجليكوز. انا الصراحه ديما كندير فيها الجليكوز حتى كيخليها معلكه مده طويله واخا تبقى معكم حتى الشهر ما كيخسر لا والو. هنا درت نكهه ديال البرتقال، يعني تقدروا تستغنيو عليها ماشي ضروريه. والكوك، هنا الكوك نوعيه جيده، يكون كوك مزيان دائما تنقلبوه تلقاوه مزيت، والثمن ديالو راه تيكون زايد بزاف على الكوك العادي. كان هاد المرحله فاش كندير الكوك كنخدمها مزيان حتى يدخل داك الكوك ويتشرب لينا داك الزيت ودوك المقادير اللي درنا من قبل. من بعد يعني كنبدا نضيف السميده. هنا عندي 250 غرام ديال السميده رقيقه، هي تكون نوعيه مزيانه. يعني هاد الغريبه ديال السميده والكوك ما كتبغيش ما كتبغيش اللي كتبغي حاجه مزيانه، يعني لا من الكوك لا من السميده لا من السكر كلاصي، حتى هو يكون يعني سبيسيال، يكون ديال الباكيه ما يكونش يعني ديال العبار. وهنا درت سميده ودرت خماره وحده ديال يعني فيها 16 غرام، وغنخلط مزيان. هذوما الخليط يعني كنتمنى ان تكون الصوره واضحه عندكم، يعني ما يكونش الخليط ما نخليوش ناشف لانه ما غنجيو نكوروها راه السميده كتجي تشرب. هنا السكر كلاصي راه نوعيه جيده، يعني كناخذ انا بيلما هو باش كنخدم بصراحه زوين، كنخدم به الغريبات يعني ماركه مزيانه. واخا تقولوا يعني اللي كيبيع لوازم الحلويات عطيوني سكر كلاصي سبيسيال يعطي لكم ديال العبار، ولكن راه ما كيعطيش نفس النتيجه. وهنا كنشكل هذوك الكويرات كاملين وكنستعمل واحد شويه الماء زهر ولا بياض بيضه، كنديرو فيه واحد القطيره ديال عصير الحامض ولا الخل، وكندهن به هذوك يدي وكندهن دوك الكويرات وكندوزهم في السكر كلاصي. انا كنفضل البيض حيت كيخلي داك السكر كلاصي ثابت فوق الغريبه. بالنسبه للبنات اللي بيحتفظوا بها مده طويله تقدروا ديروها في بواطه تكون مغلفه بالسلوفان مزيان وتحتفظوا بها في الثلاجه. هنا راه شعلت الفران من قبل وغادي ندير الغريبه في الفران من التحت حتى تشقق، عاد نطلعها الفوق. ومني كنهبطوها في الفران لتحت راه كنخليوها هي واحد المده، يعني على نار اللي تكون مهيله مده ديال 8 دقائق كتكون يعني طابت وتشققت. يعني ردوا معاها البال راه كتحمر بالزربه وحنا ما بيناش تحمر، خصها طيب وما تكونش يعني يبقى محافظه على هاد اللون ديالها. هنا هي كنوريكم في الفران، هنا راه تشقات وحيدتها. وهنا سالينا الكوموند ديالنا. هنا كنشارك معكم يعني الاشكال كيفاش جاو. هذه هي الحلوه ديال الهلال، راه جات هشيشه وواحد المذاق رائع. وهنا الغريبات ديالنا كاملين كنتمنى تجربوهم بالطريقه ديالي، ونتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح ومفهوم. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم وعلى التشجيع ديالكم، وكنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تزيدوا تشجعوني. ومع السلامه حتى الفيديو جديد ان شاء الله.